جو سوي كوتش في الجروب راني منوبة. الجروب هذا يتعمل توا عنده 3 سنين نجريو مع بعضنا. قبل كنا نجريو كل واحد وحده، لكن مع كي تلمينا مع الجروب ولينا اكثر الاسبري نتاعنا موتيفي اكثر في الجري ونشجعوا بعضنا، ولي ديفي كل مره تزيد، التحدي كل مره يزيد. كنا قبل التحدي نتاعنا نجريو 5، بعد 10، وبعد ولينا 20، وتو الحمد لله ماراثون. دخلت مع الجروب منوبة، قبل كنت نجري وحدي، من بعد انتجريت في جروب منوبة وليت اسبري ديكيب. بشوي بشوي لي تشالنج بداو يقويو، دخلت على اساس باش طيح شويه كيف الفوا، وليت اسبري اخرى وبيوت اخر، والبيوت كل مره ولا اوبجيكتيف يمشي ويكبر. دوكو نلقى روحي انتجري في وسط ايكيب مزيانه برشا وامبيونس حلوه برشا نتاع الجري، دونك ولا غرام معناها في حياتنا الكوتيديان. تو سامبلومون كنا بدينا باليفينمون في الفيسبوك ايفينمون، وبعد بالايفينمون ولينا الجروب ننسقوا مع بعضنا، كنا نهار في الجمعه ولينا نهارين 3 4، وبعد سولون البروغرامات، سولون البروغرام نتاع بريباراسيون باش تحضر ماراثون. عندنا بروغرام نتبعوه، مثال طالب في البروغرام 5 سيونسات في الجمعه، نفيكسوا ال5 ايامات في الجمعه نكونوا مع بعضنا ونجري. الاعمار من الصغار للكبار، ما فماش فريمون كاتيجوري داج محصوره، دونك فما عباد تجيب صغارها معاهم يجيو يجريو فور معناها كيدز هكاكا في الانتجري في الجروب، وفما حتى عباد فريمون كبار معناها عندهم امراض معينه، الطب نصحوهم بالجري. دوكو تلقى الاعمار الكل معناها العباد الكل تجري، كبار وصغار نساء ورجال. نجم في كل ولايه تلقى بليزيور جروب، تلقى بليزيور اوبجيكتيف، كل معناها كل شخص وين يلقى راحته مع المجموعه اللي يمشي لها، فهمت؟ دو فاسون هذا اللي يشجع الديسبلين كورس ابي انها تنتشر في تونس. معناها الكونستيسيون دي جروب خلق كمنافسه صغيره، ماهيش كالمنافسه الخايبه ولا حاجه، مي منافسه صغيره انه باش نحسنوا السبور ونحسنوا حتى لي ديفي نتاعنا ولي تشالنج نتاعنا. وهذا نراوه حتى في لي زيفينمون اكتويل في تونس، كانوا لي زيفينمون جوست 10 كيلومتر و3 ولا 4 ايفينمونات في العام، معناها تو ولينا لي زيفينمون 3 ولا 4 في نفس الجمعه، معناها في نهار الاحد تلقى 3 4 ايفينمون. في لي ديستانس يفرق، معناها كل ايفينمون ديستانس، الناتور يتبدل، معناها في الجري في جبولات ولا الجري في وسط المدن ولا الجري في حتى على كوتي البحر في الكورنيش، معناها لي زيفينمون كثروا ولا نوعيه كثروا، فهمت؟ ولي تشالنج كثروا. احنا كجروب منوبه نجريو في منوبه في التكنوبول، دونك سيون بلانير وفي كياس عباره من الكياس هذايا سيكوريزي ومسكر، هو ستان باركينغ نتاع دي سوسيتي. احنا انا بروفيتي من الباركينغ هذا نجريو فيه، هي الدوره فيها 1 كيلومتر وشاكان سون ريتم، وكل واحد قداش يحب يعمل ديستونس نتاعو. مي عندنا ان بلانينغ اسويفر بيان سور، سا ديبون من ليتا فيزيك نتاعك ومن علاش تحب تجري، شنو لوبجيكتيف اللي تحب توصل له، اسكو فما بريباراسيون تاع ان ماراثون ولا تجري بور لو بليزير. جرينا في تو لي تيران تقريبا، جربناهم، جرينا في الجبولات، في الصحراء، في البحورات، في الكياسات، جربنا تو لي تيران براتيكمون افيك لي زيفينمون اللي معمولين اوفيسيال معناها في تونس. دونك دورناها بريسك الولايات الكل تقريبا اغلب الولايات في تونس فيها لي زيفينمون تاع الكورس ابيي، وكل ولايه بتبيعها وباش تمتاز. فما ولايات تمتاز بالجبولات نتاعها، فما ولايات باللي بلا كيما في تونس العاصمه الاغلبيه تلقاهم تيران بلا، وفما اللي فيهم البحورات والصحراء زاده في دوز هذه الاسبري تاع جريت الجروب. كي نبداو جروب اون كا انسيدون ولا اكسيدون تلقى الناس الكل ملمومه مع بعضها، ونحاولوا كيما قال لك في الجروب نتاعنا تلقى عباد عاملين ميدسين معناها، ولا عباد عاملين دو لانجينيري، ولا عباد خدمت حتى في السيكوريتي ناسيونال، ولا في يعني بريسك تلقى الناس الكل معناها بديفيرون ديسبلين يعاونوا، فهمت؟ في الجروب دو تيل فاسون نوليو اكثر سيكوريزي، وهذا علاش حتى البنات ولاو موتيفي اكثر في الجري اون جروب. لي زافونتاج نتاع الجري ما يوفيوش معناها ما يتعدوش على، دونك ننصح العباد الكل معناها اي واحد يحب يجري يجرب، لو فيت كو يجرب سيكو هو باش يحصل، على خاطر الجري باش يولي في غرام، باش يمشي في دمه. العباد اللي تحب تذوق، اللي تحب تحرق الجريس الزايد اللي عندها، احنا اون كومونسي معناها السبب هذايا الحق تاع ربي.
كل واحد يحب يطيح كيلكو بوا، فما اللي يحب يطيح 30 40، فما اللي يحب يطيح بال10 وبال5 كيلو. وفما عباد فور غاردي اون بون سونتي باش يحافظ على صحته، فما عباد ضعاف يحبوا يعملوا لا بون فورم. فما دونك كل واحد وعلاش يحب يجري. مي بون اشري بدري مزيان واهبط اجري جرب وما تندمش. بالطبيعه يعاود توا ديجا كيما قال لك هو الجري اون بلان اير بليتو عندك الاكسجين ديريكتومون اللي هو يعاون برشا في كيما احنا نقولوا في البيرفورمانس وفي الريكوبيراسيون، يعني تلقى حاجه. مي اون باراليل تقول لي طقس بارد برشا واحد يخاف. توا اكتويلمون فما دي زيكيبمون معناها بوغ معناها كيما احنا نقولوا يخليك ديما سخون اون فورم وتتحسن. فهمت؟ حتى الشوا نتاع الشوسور لازمك ترد بالك على شوا شوسور، الاختيار نتاع الصباط. وديجا لي ماغازان اكتويل ماشيين يكثروا ولي برودوي كثروا معناها والبزوان. الكل برودوي عنده بزوان دو تيل فاسون لازمك تسال شنو هي الحاجه اللي تساعدك في الاكتيفيتي وين تحب تعملها. فما عباد تجري في الصباح يبدا بارد ولا في الليل مأخر لازم فما اكليراج، فما برشا حكايات معناها دو تيل فاسون تتعلم هذا بالوقت وخاصه مع الجروب تتعلم. فهمت؟ خاطر اللي تربحوا في الجروب اون بلوس الاكسبيريونس اللي باش تعملها تقعد 3 سنين ولا 4 سنين وحدك. في الجروب تلقى روحك 6 شهور وتفهم كل شيء، معناها تلقى عبد عنده اكسبيريونس مجرب كورس هذيك، مجرب في الليل مجرب في النهار وينصحك. انت واحد يعمل جوست ريشيرش في الانترنت ولا يشوف لي غران اتليت ولا لي زيليت ولا حتى لي زاماتور. فهمت لك؟ الاكتيفيتي نتاعهم ديما مش كان كورس ابي، فما دوطخ سبور كومبليمونتير يعاونوا ان الكورس ابي تولي متكامله وكل شيء في لي ميسكل الكل. فما دي رونفورسمون مسكولير اون بلوس، عندك رونفورسمون مسكولير دي سكوات دي غيناج معرفش انا مارش دو فيرميي فونت بليزيور دي تيب دو رونفورسمون لي جونو لي جامب والبدن ولا البدو ولا البومبا. وفما دوطخ اكتيفيتي اللي يعاونوا كيما الناتاسيون كيما الفيلو. فهمت؟ اللي هما الناتاسيون والفيلو. الناتاسيون تنجم حتى تعوم في البحر معناها، ونحن تونس البحر تبارك الله معناها نبروفيتيو معناها برشا يحسدوك على خاطر عندك البحر، وبرشا تونس مش يستغلوا في الحكايه هذه. عندنا البحر معناها نتعلم العوم كل شيء. وعندك النقطه الثالثه في الفيلو عندنا دي سيركوي محلاهم ودي بيزاج حلوين في الربيع في الخريف، وتو ولات العباد حتى في الشتاء. السال دو سبور سبحان الله فما دي معناها كونديسيون كليماتيك اللي هما دي فافورابل كورس ابي، وهذا نعلموه يتعلموا العباد الاكثريه في الجروب انه مش اي وقت باش تجري فيه. كي يبدا برشا مطر ولا برشا دي ريسك اللي باش تلقاهم في الكياس ولا السخانه برشا ما تساعدكش ولا حاجه، نجم وقت هذاك تمشي للصاله تكون التيرناتيف. هو حتى واحد عمره ما جريت وسامبلومون يدخل الفيسبوك راني منوبه كيما مكتوبه هكا، يلقى باج فيسبوك يهبط نعرفش ستاتيو كونتاكتي اي واحد من الجروب. كنا دي ريسبونسابل معناها على الجروب، ما عندناش ان بريزيدون ان تراشون، دونك الناس الكل ريسبونسابل. اي واحد يكونتاكتيه يعرفوا بالبروجرام تاعنا. احنا نجريو في التكنوبول تاع منوبه معروف برشا سورتو الولاد منوبه، دونك اتو مومون يكونتاكتي واحد فينا ونحن نعطيوه البلانينغ وننصحوه معناها كيفاش يبدا، شنو هو معناها النصايح تاع كان ديبيتون شنو لازم وما لازموش ننصحوه ان شاء الله نحكوا معاه. ديجا نزيد عليه كلمه جوست البروجرام. فما بروجرام اللي اول واحد ما يجرب الاكتيفيتي كوم كورس ابي، فما بروجرام خاص ولقيناه في دي جورنو سبيسياليزي دون لو دومين سبور خاصه في الكورس ابي، كيفاش تنكوراجي الواحد يبدا الكورس ابي، يتعلم لي تكنيك نتاع الفولي يجري، يتعلم كيفاش الريسبيراسيون، يتعلم كيفاش يعرف لي ليميت نتاعو، يسمع بدنه يحس بدنه. فهمت؟ ويحدد كل لي ديفي نتاعو لي زاكتيفيتي نتاعو، وباذن الله يعني يحس البروغريسيون رابيدمون كي يجري وحده خير من يجري وحده. عباد يجري وحدهم يلمهم معناها كيما نحن نقولوا المكان، ينجم يكون يلمهم المكان، ينجم يكون يلمهم الخدمه نتاعهم، ينجم يلم معناها ما نعرفش انا فوروم في الكي جاو يحكيو على السبور كورس ابي انتريسي يلموا بعضهم، معناها فما بوين دو رونكونتر. والبوين هذايا يلمهم انت جروب، وتو ولات عندنا الاسبري لاسوسياسيون، يعني كل جروب اللي سي نولي اسوسياسيون. نحن اوني اون تران تاع باش نوليو نعملوا اسوسياسيون بعد 3 سنين وكل شيء. لاسوسياسيون مش بوغ نوليو منفتحين اكثر، ما عادش نوليو او نيفو لوكال يعني جوست المنوبه، نوليو حتى لي فوازان ونورغانيز
des sorties conviviales, نعملوا des événements au niveau national ou pourquoi pas international. هما لي زيفينمون يصير الاشهار نتاعهم اترافيغ تي في ولا دي زونسين كيفاش ليزافيش لي زافيش فوالا الكبار اللي في الشارع. وفما بالطبيعه دي زيفينمون على الفيسبوك ils sont très populaires يعني دي كو يهبط ايفينمون الناس الكل تبدا تبارتاجي ويهبطوا في لي جروب تاع رانينغ اي تو دونك اون بارتيسيب فما دي زيفينمون غراتويت وفما دي زيفينمون معناها دون بخي حكايه فارغه تقع 10 او 15 دينار سامبوليك. اي سامبوليك حاجه سامبوليك دونك الناس الكل تنجم تشارك فيه. ولي ديستونس فما معناها لي ديستونس الكل تاع ديبيتور مثلا نجم يبدا حتى ب 5 و 7 كيلومتر جري كيلكو موا ينجم يبدا بيهم. وفما اللي عنده اعوام وهو يجري ان سيمي ماراثون 21 كيلومتر ولا ان ماراثون اللي هو 42 كيلومتر. فوالا دونك سا ديبون بالطبيعه من التيران. فما لي تيران بلا، فما شكون يحب جبولات والبخورات، فما شكون يحب يجرب الصحراء. نحن براتيكمون جربنا لي تيران الكل. فهمت ان شاء الله العباد الكل تجرب وتشوف تونس، خاطر تونس مزيانه برشا وبلايصها ياسر حلوه، الولايات الكل فيها بلايص مزيانه. دونك كي تجرب انت بالجري وبالسبور تولي نظره اخرى، مش كيما تتعدى في كرهبه ولا ما عرفتش كيفاش. دونك كيما تتعدى وانت تجري تحس امبيونس اخرى. حتى ولاد الولايه هذيك يشجعوا ياسر العباد فين تمشي يبداو يشجعوا فيك، تلقاوك تجري في الكياس. حتى احنا نبداو نجريو كي ساعات في حتى في حومتنا وكذا، تبدا تجري العباد تبدا تنكوراجي فيك برافو برافو كيلك سوا في كراهبهم ولا على ساقيهم. دونك العباد الكل تحبك الحاجه هذيك، مي مش العباد الكل تتشجع انها باش تعمل الحاجه هذيك. لو احنا نحبوا العباد الكل فريمون، اي واحد عنده الكور هذاك ولا هكا متردد شويه يحبوا يصدم معناها كيما نقولوا بلغتنا. احنا من باغمي لي استراتيجي نتاعنا انه نحاولوا نعملوا لي سورتي نتاعنا يكونوا في برشا بلايص. كي تبدا وحدك الكريتيك يكثر برشا، تبدا متعدي عباد شبيه يجري شبيه يعمل هكا. كي يبدا جروب ويلقى برشا دي بيرسون يولي سي موتيفي، يقول لك هاو العباد تجري خلينا نجري معاهم. دو تيل فاسون تلقى عباد توقفك وتقول لك وقتاش تجري باش نجي نجري معاك. فهمت؟ فما عباد تقول لك ميسالش وريني حتى كيفاش تجري، حتى يبدا يجري وحده وكي لا تقول له اجري هكا حسن اجري هكا نتاعك خاطر الميزان نتاعك فيه مشكله. فما دي كونسي اترافير جيرتو نتاعو يولي انتريسي يقول لك اوكي نولي نجي معاكم خلينا نتعلم ونحسن روحي ونولي نعمل كيفكم زاد. وهذه الحاجات اللي نحن الاستراتيجيه نتاعنا في منوبه نسي ما نقعدوش في بلاصه واحده، ديما نحاولوا السورتي يكونوا في برشا بلايص. فهمت؟ وكيما قال لك لي زيفينمون هذوما تولي كيما نحن نقولوا تحير الاقتصاد نتاع المنطقه هذيك. مثال تكون منطقه ريفيه ولا حاجه، فرصه انك باش تشوفها بكوتي اخر، مش كيما تشوفها في التلفزه تعدت كيما ولا بالكرهبه ولا حاجه، مي كي تدخل وتعيش وتشوف ناتور كانك واحد منها. فهمت؟ لي زيفينمون الكبار في الكورس بيي عندنا الكومار هو ديغنيغمون جرينا 42 والحمد لله كنا فينيشير. كان 2 ديسمبر عنديش 10 ايام توا كيف جيت. شارح ببركيبه عطيكش الكارتاج ونرجعوا 42 كيلومتر. فهمت؟ ولي زيفينمون الاخرين عندك راني كارتاج، عندك ليفينمون في التريل، عندك تريل زغوان، وعندك ليفينمون الاخر اللي سي بلوتو نوتر اوبجيكتيف ان شاء الله معناها في الفيتور اللي هو الترا ميراج زاد 100 كيلومتر في الصحراء. اللي تحس الجو، يعني انت تصور انت ماشي قاعد سينما باش تتفرج في فيلم تعمل لي جو بون كيف، انت باش تمشي لحد باش تعمل كورس بي مع نقولوا نحن 2000 عبد 3000 عبد ما تعرفهمش، سي اون اوكازيون باش تعرفهم. فما انيماسيون، فما معناها اكتيفيتي اون باراليل. فهمت؟ تقول حفله معناها في الكورس بي نهار الكورس تبدا حفله من الصغير للكبير. وقت باش يتقابلوا الصغار يقابلوا الكبار معناها في الكورس بي. فما عباد تحب باش تعرف في الكورس بي شنو يعمل لهم في حياتهم وعطاهم في حياتهم نهار ليفينمون. يعني فما عباد 80 سنه تلقاه حتى 75 سنه في 70 معناها من 60 تلقاه يجري ويجري خير منك معناها. واللي تقول تبارك الله ما شاء الله عليه كيفاش عملوا جريت. وسي اون اوكازيون باش تقابلهم الاشخاص اللي تراهم في الفيسبوك، تلقى برشا اشخاص في الفيسبوك ومعروفين، تقول فرصه تلقاهم غاديك وتحكي معهم حتى بيريود من 5 دقائق 10 دقائق، تلقاه تجري انت وياه في نفس الخط جو اخر. الكورس بيي هي بحد ذاتها سي اون اكتيفيتي فيزيك اللي تحرق لي كالوري، اللي تعاون العباد في الريجيم اليمونتير نتاعهم، وهذاك علاش منصوح تكون مع اكتيفيتي فيزيك معاها ريجيم اليمونتير ديستيني اللي تحب عليه لوبجيكتيف.
اذا انت تحب تسمن فما ريجيم اليمونتير سبيسيالمون باش تسمن ولا باش تضعف، فما ريجيم اليمونتير تلقاه في لي باج في لي فوروم تلقاه موجودين. ومن المستحسن اذا كان انت تحب عندك كونفيونس يفو ميو تمشي نوتريسيونيست وتقول له راني باش نعمل اكتيفيتي فيزيك كورس ابي، مش هو ديما يحط في باله اللي فما اكتيفيتي فيزيك يفا تونير كونت في الريجيم اليمونتير نتاعو. هو الكورس ابي العباد الكل تقول لك انا ما عنديش سوفر ما عنديش سوفر، هو سي با فري، فماش حاجه اسمها سوفر. معناها لو فات انت تبدا تجري السوفر نتاعك يمشي ويتحسن، اللي هو السيستم كارديو نتاع البدن. دونك هو كان ضعيف كان راقد، العبد كان ما يتحركش برشا، دونك باش يولي يتحرك اكثر باش يولي الكارديو نتاعو القلب ما يتجاوبش، معناها ما بشوي بشوي يولي يتجاوب. دونك ابدا انت بكالكو متر ومن بعد يولي كيلومتر ومن بعد يولي بكالكو كيلومتر ومن بعد يوليو دي ديزين دي سونتين. الفو معناها كومونسي ولا تاخذ الكوراج نتاع الديسيزيون هذه باش تبدا ومن بعد تو تتحسن. خاطر فما عباد تحب تضعف يقول لك لا انا ما نعرفش زين برشا تو نتعب تو شنو، فما عبد يتكيف يقول لك لا انا ما نجمش تقطع عليه نفس. انت صحيح فما عباد عندها امراض معينه تنجم تشوف الطبيب نتاعها ولا النوتريسيونيست كان ماشي ضعاف ولا يسمن، ما زاد حاول ابدا بشويه واسال العباد المختصه والعباد اللي تفهم في الكورس ابي ولا اللي عندهم تجربه قبلك، هما ينصحوك وباش كي تبدا معناها تبدا صحيح، ما تبداش غالب تضرب روحك تضرب ساقيك تضر بدنك. صحيح. فهمت؟ اي سبور معناها منصوح به انك تبداه ما تبداه صحيح، ما يجيش واحد يبدا اي حاجه وهو ما يعرفش دونك ومن بعد يقول لا سبور هذا ما مشيش معايا ولا سبور هذا خايب. ما فماش سبور خايب، اي سبور باهي ينفع البدن واي سبور فيه الجو نتاعو فيه جو. دونك لو فيت كو تبدا ان شاء الله يولي غرامره ينفع البدن وينفع حتى الكوتي مونتال، يعني نحي ستريس بالحق معناها بالاكسبيريونس تحس كانك معناها وتنحات لك كي تعمل كورس ابي ولا معناها خاطر نعمل تخوا ديسبلين، مي تحس فما فرق كبير معناها تكون شخص تولي شخص اخر. فهمت؟ فما عباد من بعد الخدمه يقول لك انا تعب كيفاش باش نجري اما من الاول تكون صعيبه، من بعد تولي بالعكس تستنى وقتاش تكمل الخدمه باش تمشي تجري. هو معناها سيستم دي ستريس، عرفت؟ معناها تنحيك التعب نتاع نهارك، مخك ينضاف بدنك ينضاف. احنا موجودين افوك ديسبوزيسيون، فما الباج نتاعنا الجروب نتاعنا بلوتو سور فيسبوك ران ان منوبه، يكونتاكتيو اي واحد فينا يبعثوا ميساج بريفي ولا يهبطوا ان ستاتيو جو سوي نوفو في الجروب هذايا، رانا نحب نجري معاكم كلكو سوا من ولايه منوبه ولا من غيرها، معناها مرحبا بالناس الكل. حتى اللي معناها في فويي اتيديون ولا حتى جا مع البلاصه هذيك باش الخدمه ولا حاجه مرحبا به كونتاكتينا وتوجور معناها بيبان محلوله معناها نجري معاه ويجي معاه. عندنا دو جروب ولا تخوا جروب معناها مقسمين على طول الجمعه، دونك سيت سور سيت براتيكمون تلقى الجروب الكل يجريو. الاوقات الكل زاد عندنا صباح بكري وعندنا افتر وورك وبيفور وورك عندنا زوز. دونك مرحبا معنا بالناس الكل، اي واحد يكونتاكتينا مرحبا بك كبار ولا صغار.